ومرحبا الساع، مرحبا مليون في فورتنايت. لازم فورتنايت اليوم. ايوه ندخل على طول في الجامد. اليوم عندي hero جديد ترى، ها؟ على فكرة يعني رقم واحد ال hero هذا. يعطونا سوالف، هذا حلو. Increase melee weapon، ما melee crit rating with range weapon، هذا وايد okay. وهذا increase sniper rifle damage 15%، increase maximum health. ها كله يعطون ترى، يعطون بلاوي مو شوي. Boost، هاي ال boost increase maximum shield by 24، increase ranged weapon crit damage by 54. هذه بالة الفيل. تعال خلينا نلفله بسرعة قبل لا يبدأ ال game. ها كله يفرق، كله يفرق وايد. بس max level reached، ما نبى نسوي level. شوفوا increase weapon reload speed 30%، هاي وايد okay، وايد okay. هاي ال buff ترى، هاي اللي يعتبر من buff خرافي. Support primary الى اخره. وين صار؟ Level 10. خلينا نرجع، بعدنا مش full بعدنا صح. الحين قمت استوعب انا وش كثر ال defenders صدق يسوون فرق، صراحة يسوون فرق وايد في ال damage، فرق لا تخيلونه. يبالي legendary هني تبون صدق. خلاص نش روح، متى ما تمشي. خلينا نجمع سامان ضربة واحدة. من اولها خرب بيت الدفون. في بعضهم يتمشون الخريطة من متى، انا ساحب على الدنيا. Okay 6. Grenade مالنا، هاي سكلات جديدة ها، وتشوفونها بس كل شوي يزيدنا سكلات. بيستوي عندنا عقب 4 weapons، مش 4 weapons، هاي يعتبر 3 weapons تبون الصدق. ويعتبر عندنا وين ها بيكب مال المزرعة هنا شو يسوي؟ تعال عندي City Skyline انت جايين هني. كسر كسر كل شيء، كل شيء، كل شيء، كسر كل شيء. شو في هنا؟ يتضاربون مع منو هاي؟ في ammo، nice. خلينا نركب hoverboard مالنا ونصير نستكشف الخريطة بدل الجلسة هاي. قمت ما اسوي وايد سالفة والله حق ال farm، قام جوي يطقع من ال farm. تعال خلنا نسوي شوارما. اوه نسيت هاي مش level. خيبة خيبة خيبة. وين طلعوا لي 10 مرة واحدة؟ بعد في ناس جاية. انت تعال، انت تعق سامان، دور عليك انا. هاي من شغلات جديدة ترى حطوها في اخر patch يوم انا بديت العب. تعال. اح منو رشني؟ هذا الوقت والله عقلي سامان. خلنا نصير في سامان هني في الموضوع. تعالوا اسمع صوت وحوش بس ما اشوف حد. خلنا نصير حكم. هني خلينا نجرب هذا. عجيب ال skill هذا والله، يعقل شو اسمه، يعقل مسدس بعد ما تخلص. طاف فلوس بطرة حبيبي. في كوارتز هني. متعود على ال teleport، كل شوي يدق مال fast forward. Quartz. ابي اسوي لي مستحي هذا. لا والله مستحي، خليني اقرع برايا. تبن واحد مستحي، ما في كور صغير برايا. شكله بذبحه في ال pickaxe مال القهر مال تعذيب، تعرفون pickaxe ترى ما يذبحون سنين، قتل حتى تعذيب يسمونه. قبل pickaxe احفر في وجهه يعني. خلي يعطوني حصة. ذبحته داخل الجدار. انا اقول مستحي من الصبح مسكين، طلع مش مستحي. شو اللي switch هو؟ ما اعرف شو، بس الا. ايش الحديد ها كله نباه. Rich والله. الربع يسوون يكونون survivors، خلنا نسير نساعدهم. متعود على ال teleport الحين، حاط مسدسات بتلعوز، عرفتوا؟ Welcome. شوفي بعد اكتشفنا مكان تحت. هذا هو، شوفوا هذا الاتجاه. خلينا نسير عند الربع. بهذا الاتجاه مع نفسك والله. أفا انه الفخ، في حد جاي هناك. زين ما اقدر اشوف شو الجدار خايس، حد حط جدار كذي. خلنا نشوف من وين. لا تسمونه جدار. شفت واحد هنا، وينه؟ ما عندي لا blue glow ولا شيء، هينهم الا شيء ترى. دور مشاكل هنا. انت تعال ما دانك. ذبحوهم كلهم الجماعة، مشكلة كلهم. تعال ايوه هو ذا الكلام. هو ذا الكلام. في شيء هناك وين؟ والله شيء مخرب علي ترى. لب لكم. احس اني بسوي حلقات. المايك مالي مضغوط من فترة، اعاني من المايك. اسوي له upgrade دام ان عندي حصة بس ال upgrade، انا ما من ابوه فايدة. تعال خل ننظف المكان، نبى حصى، نبى كل شيء، لان هاللي بيوم هني ما بشوفهم، بيطقع جوي. ابى اشوفهم اذا يوم من هالصوب يعني يكون زين مفيد. نظفنا البقعة. شوفون اللي جاي هناك. ايوه بالضبط، شو قلت لكم؟ وين النحيس هذا؟ بالضباب وينه؟ من يسوي حفرة هنا؟ استهبل هذا؟ أعرف. يعني مسوين ال tower بطريقة نحن ما نقدر نشوف شو السالفة ترى. هاي يوم حد غيري يسوي tower هذا نهايته. افا انا قلت one shot بسوي له. هاي البقعة هاي رافع ضغطي انا. اوف تعال يا راعي ال loot، تعال. يلا من هناك. وما ينفع وياهم الا samurai style. نصلح. ما مات والله، ها ما عنده damage مسكين. والله خساير رصاص legendary weapon على الفاضي. وين هذا؟ موت. خلنا نصلح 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 نصلح. نسوي شوي ذخيرة يا ذخيرة. ما اشوف من الغابة هاي الخايسة. عفوا تعال. وينهم؟ تعال تعال. الزرعة مكان الخايس. هاي اللي تحت يون ترى طفرين بنا. بس دواه طلقة. قام ينش 3 مرات هذا. ها الوسخ. يبالي شوي damage بس، مش شوي damage، شوي damage هاي يصيرون كلهم one shot. في حد جاي من هنا؟ لا هذا sniper. طلقتين وايد على هالدب. اما قصف جوي من الخاطر ها. خلينا نشوف هنا شو فيه. اسمع صوت عله انا. زين او واحد ما ادري شو يبربر. ولو كلت بن. تعال تعال ندقهم كلهم عينهم لازم. انقشع انقشع كفو. وسط عيونه. ناقصني شوي damage ترى عن one shot حكم. لازم ارد اختار من اول وجديد chopper. هل اسوي حق هاي ال upgrade في دربي؟ خلينا نحصل score زيادة. والله ما يستاهلون كل هذا خيره. خلاص خلصنا. هذا خلصنا. Husk slain with assault rifle at soldier. Yes, move like this. Yes. Moves like this. ها رقيص هذا. كفو عليه والله. يحب يرقص. 2 skill points. بعد شوية زين. شوي بعد. شوي اساس انه خلاص ندفه ونقول اوه. يلا شوفوا شوف كيف يرقص. مرة مرفع الكاميرا اراويكم. رقيص ها. يلا return to home. فلنستمتع الحين بال loot. ال loot العجيب. انا كاتب harvesting tools، نعرف انزين. ما بصورهم، خل صورهم حقهم. gold ابا هي. ابى اشتري ذاك ال champion mythic. وهاي Double Agent ايفلين صراحة رقم واحد. هاي 100 بعد فنان. ليش ما يعطوني مال craft حق legendary؟ ابى اسوي craft legendary والله. ابى انا اجيب مكان في الشنطة بعد شوي والله. كم item عندي حق craft؟ عندي اثنين، يعني لو كسروا اثنين الحين اروح اعوضهم باثنين، لكن ما صراحة شيء جميل. نكمل؟ يلا نكمل، بس خلنا على event احسن. ما بقى وايد على event. يلا نشوفكم في حلقة جاية عيل ان شاء الله، ونكمل Blockbuster. السلام عليكم ورحمة الله.